صبحنا على صبحنا وصبح الملك لله، لكن اليوم صبحنا على خبر محزن أكيد، اللي هو وفاة سيدة صباح اليوم. طبعا خسارة ما فيش شك لينا، احنا نعزي أنفسنا كفنانين، نعزي العائلة الموسعة الفنية، نعزي العائلة الخاصة بها، هي عائلتها المقربة لها. طبعا سيدة صباح مش تبقى معنا دائما، موجودة بأغانيها بعطاءاتها بحضورها بأفلامها. يعني تحية كبيرة منا، تحية لروح السيدة صباح منا احنا، وربي يرحمها ويتغمدها برحمته بإذن الله، وربي صبر عائلتها وصبرنا احنا كذلك على هذا فقدان سيدة كبيرة مثل صباح. طبعا اليوم الكلمات كتير صغيرة لحتى نحن نعزي بشخص كتير غالي على قلبي وعلى قلب كل الناس. اليوم الفقدان مو بس للبنان، لكل العالم العربي. صباح الشحرورة، انتي غادرتينا بالجسد، انتي بالروح معنا، اغانيك رح تبقى عايشة معنا، وبعتقد انتي بمحل كتير احلى من المحل اللي نحن فيه. بنحبك كتير ورح نضل نغني لك لاخر يوم بعملنا. اكيد طبعا احنا خسرنا فنانة كبيرة، فنانة عظيمة زي الفنانة صباح الله يرحمها، وكانت دايما تطل علينا بالفرحة على طول، وانا كنت من اشد المحبين ليها بصراحة، الله يرحمها، وان شاء الله باذن الله هتضل في قلوبنا، هتتن في قلوبنا دايما، وهتفضل عايشة باغانيها وتاريخها العظيمة، الله يرحمها. اليوم وصلنا خبر وفاة سيدة صباح، فنانة كبيرة. طبعا خسرناها كلنا، يعني مش غير الشعب اللبناني خسرها، خسرناها كلنا. الله يرحمها، وكنبغي نعزي عائلتها ونعزي الشعب اللبناني والشعوب العربية كاملة، لأن خسرنا فنانة كبيرة كبيرة بزاف، ما كتعاودش بحالها، ودايما غتبقى في بالنا وعمرنا غنساوها، وأغانيها في القلب وفي الروح، والله يرحمها. أنا متأثرة كتير ومصدومة لوفاة الفنانة الكبيرة صباح. بدي أقول الله يرحمك، وإن شاء الله ربي يدخلك فسيح جناتك، ويرحم أمة الشعب جميعا. حابة نتقدم باسمي وباسم كل الناس اللي تحب صباح واللي تسمعها واللي شهدت على فنها الكبير، بأحر التعازي من قلبي، لأنه أنا صباح من أكثر الفنانات اللي نحبها. فقدنا يعني بعد ما فقدنا وردة فقدنا تاني صباح، يعني كل فنانين الزمن الجميل تقريبا أغلبيتهم راحوا، وزت راحت اليوم صباح راحت علينا، لكن فنها دايما باقي وأغانيها دايما ساكنة في قلوبنا. الله يرحمها والله يسكنها الجنة إن شاء الله. بدنا نعزي كل اللبنانية ونعزي حالنا كمان. فقدنا اليوم عمود كبير من عواميد لبنان صباح. إن شاء الله تكون نفسها بالسماء أكيد، والله يرحمها. الله يرحمها. ما بعرف إذا فينا نعمل شيء تنعود اللي راح، بس خلص يعني توفت أكيد بتضل أغنية معنا لمدى الحياة، ومنضل نغنية لمدى الحياة، الله يرحمها. أنا عايز أقول بس البقاء لله بالفنانة صباح، وكلنا نفتقدها، لبنان هيفتقدها، وكل العالم العربي وعالم الفن كله هيفتقدها. احنا عمرنا ما هننساها، واغانيها دايما في وجداننا، ودايما هنسمعها وعمرنا ما هننساها، والبقاء لله.